اخترتي هاي؟ بسم الله. إلسا وأنا. لا مش إلسا وأنا. طلعي موانا. I tell you مفاجأة حلوة. رح تشتي مع بابا. هلا guys شوفوا شو طلع جوا الباربي. استنوا نعمل هيك. مرحبا متابعينا، كيفكم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد و vlog جديد. اليوم التحدي راح يكون عن الهدايا الغامضة. جبت لسواري وماسا هدايا بدون ما يعرفوا، وحطيتهم بال cotton candy. شوفوا ما أحلى شكلهم. هلا كل وحدة رح تختار هديتها وتحطها جوا المي، المي، ونشوف شو بيطلع لها الهدية. خلي ال cotton candy يذوب جوا المي. هذا الفيديو فكرته كتير حلوة، رح تنبسطوا عليه كتير تستمتعوا. هلا نعمل حجة ورقة. يلا نشوف مين يبلش. حجرة ورقة مقص. ماسا. يلا ماسا شو رح تختاري؟ يلا ذوبيها. شوكليت. ماسا طلع لها شوكليت. yummy. اخترتي هاي؟ إلسا وأنا. لا مش إلسا وأنا. شوفوا شوفوا شو طلعت لها باربي كتير حلوة. خدي غسليها نشفيها. هاي إلي. أنا. wow شكرا كثير. يلا ماسا دورك. اختارت الاشي الكبير. هاي بحبها. عادي عندي وحدة زيها. شو طلعت لك؟ هاي هاي بحضرهم بيكونوا baby. يلا كل واحد يحط عنده الألعاب اللي طلعت له. يلا سوار. هاي. مناكير. هذول إلي ولا ماسة؟ لأنهم كثير، لو كانوا وحدة كانت إلي. فرجيني إياهم. شوفي إلي ولا ماسة؟ لأنها كثير. هاي المناكير كثير حلوة، خليهم على جنب. يلا دوري. يلا ريدي ماسة حطيها. بطاطا. دوري. بتضوي. حطيها حطيها كمان. lollipop، خاتم lollipop. lollipop lollipop. انت بقى خترتي. ماما من هون بتضوي. يلا سوار اختاري. صغيرة يمكن اشي مش حلو. شو هذا؟ paper، افتحيها. هاي ماما. لا افتحي. شو مكتوب؟ شنطة المدرسة. خليكي مكانك هلا بجيب لك اياها. طب انا ماما مش فاهمة، انا اليوم لما طلعنا من المدرسة مش عارفة كنت اقول لك. طب انا مش فاهمة والله العظيم انك احلى ام. حبيبتي سوري. فرجينا اياها. موانا. طلعي موانا. I tell you مفاجأة حلوة. يلا طفيها. شكرا يا تعالي تعالي احضنك. شكرا ماما. حبيبتي سوي الله يرضى عليكي. يلا دوري ماسة. لعبة لعبة طلعت لها لعبة فرازة. هاي لعبة. شكرا يسلموا ايديك. لازم نقولها يسلموا ايديك على كل شيء. يلا دوري. اختاري. ها يلا شو هاي؟ بسم الله بسم الله. هاي اكسسوار. لا طلع لك سوار. اكسسوارز LOL. كثير بحبها. شوفي ايديك صاروا لونهم سوار. blue. لا لا. يلا ماسة. انت رح تشتي مع ماما. انا كنت عارفة LOL لانها شكلها دائرة صح؟ اخر وحدة. سوسة. شو بتخيل لكم؟ شو بتخيل؟ لا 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 زيي. لا خلص. مش زيك. شو؟ خاتمان بلا خاتم. هلا بتفتحوهم بتعرفوا شو جواتهم، لاني انا اشتريتهم وانا مش عارفه شو جواتهم. طلع لها إلسا. شوفي حتى بتقدر تعمل split. wow عندها بيت صغير تنام فيه. دوري انا بدي افتحها. يلا راح افتح guys الاكسسوارات لانه نفسي في الاكسسوارات. ماسة عندها وحده، هلا هاي تبعتي راح تصير. تاكلي منها. يلا راح ابلش في هاي. وعندي glitter LOL. عندي خاتم، وهاي اللي بتيجي السوارة مع هاي. هاي بتتركب مع مع الساعة. وعندي خاتم، وهون عندي two bottles، blue bottles. والله انا بدي افتح هاي، مش قادرة، ما قد هي حلوة هاي اللعبة. يلا دور ماسة. شو بدك تفتحي مسوس؟ هاي. انت عندك هاي، شوفي ما احلى العابها الحلوين. شو هذا؟ هاي كرسي و مش فاهمة ايش هاي. هاي رح افتح هلا guys ال kitty cat، اسم مكتوب عليها kitty cat. استني رح افتحها guys. جواتها اشي بيقول لك احذري. حسي حسي، شوفي شو unicorn. بقدر اعلقها. هلا في ضايل هدية. شوفي شو جواتها. wait، اوه عندي كمان واحدة. فار. هون بقول لك احذر شو الهدية. Too squishy. In the deep when the bite is numb. You can call them at your face when the people put much for shit, no motion now. I feel like no no ولا ocean. حتى ال sticker اللي افتحها. هاي تبعتها. شو هاي؟ يلا نشوف شو جوا. زي ما عندي، زي ما عندي. Shoes اثنين، shoes اثنين. ماسة دائما حظها بيطلع لها LOL، كثير بتحب ماسة. طوع. شوفوا نفتح الأول. هاي cat مش هاي زي LOL. ما عندي cat. هاي هيك ال cat. هلا وقت نفتح هاي. كل حد رح يحكي عنها حلوة، رح اجيبها معي على المدرسة بكرة. بسم الله، قولي بسم الله، قولي بسم الله. ها فتحتها، فتحتها، فتحتها. ماما شوفي هلا درسها. هدول Shimmer Shine. Make up. شوفوا شو طلع جوا الباربي. استنوا اعمل هيك، طلع لها حمرة صغيرة. هدول هذا glitter، وهدول للعينين. بعرفهم ال make up انا. البكل عندها brush طلعوا، ما احلاها اللعبة، كثير حلوة. ماما الله يسلموا ايديك على الهدايا الحلوين. لا لا ضقطوها. اوه عشان انا بدي امنكر ايدي. Guys اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like وال share وال subscribe. يلا bye.